اول ما تتحل سينما 4D تيبان لك بانه كاين بزاف ديال لي فenêtres ديال لي تسميهم لي دوك بزاف. المهم كاين عندك اللي عاد تخدم بيه بزاف هو هذا تيتسمى فيو بورت. كاين عندك هذا تيتسمى اوبجي، وهذا تيتسمى لي زاتريبي. هادو هما وهذا ديال لا تكستور. هادشي كلو في الاول غيبان لك شويه فلو، شويه كتير وشويه هذا، ولكن بشويه بشويه ملي افونسي وغيبان لك، غيوضح لك كل حاجه ولاش تصلح. دونك اول حاجه كيما في كاع لي لوجيسيال كلشي كاين فيشي فايل فيه نيو اوبن لي داكشي ستاندار. سيف از كويت، المهم تو سكي ستاندار. ici كاين edit هنايا، هادي غادي تستعملوها بزاف، غادي نحتاجو ليها تو سكي بريفيرونس كيفاش تبيرسوناليزي اللوجيسيال الانترفاس بزاف الحوايج. المهم ملي غنوصلو لكل حاجه غادي نحتاجو ليها، ملي غنوصلو لكل ايطاب غادي نحتاج ندوزو لهنا. دونك هاد المسألة هاد البلاصه هادي عقلو عليها. كاين هنايا لي فيشي، كاين كرييت، هنا كاين كرييت دونك يعني تو سكي كاع اي حاجه عندها علاقه بالكرياسيون كاين هنا. كاين لي زوبجي كوب سيلندر ديسك. كاين لي سبلاين، غنشرح لكم من بعد شنو الفرق ما بين سبلاين وما بين اوبجي. كاين هنا هادو لي موديفاير. دابا ما غنفهم، غادي ندوزو كل حاجه دابا في الاول غير تنوريكم كل بلاصه باش ملي غادي نبدا نجي نخدمو اي حاجه درنا ليها تعرفوا منين ندوزو ليها. دونك هادو عنده علاقه بلا كرياسيون، هذا عنده علاقه بلي زوتي دو سيليكسيون. كاين بزاف الانواع ديال لي زوتي سيليكسيون، غادي نشوف كل كا بوحدو. دونك هادو اهم حوايج، هادو تما غنستعملو، غادي تحتاجو. ما هي في الاول ميمكن امبوسيبل انك تستعمل كاع هاد لي زيكون اللي كاينين هنايا، ولكن دو فور ا ميزور ملي غنحصلو كل ايطاب غادي ندوزو غنختارو، غادي ندوزو للبلاصه اللي نحتاجو ليها. دونك هادي هنا الا جيت تشوفو لتحت كاين بحال سي دي راكورسي ديال هادشي اللي كاين هنا الفوق. بحال دابا هذا سي كوا ديجا باش تشوفو هاد البلاصه، هاد الفلاش كحله هنا كاينه هنا وكاين هنا، يعني كاين ان منيو. الفو جوست كليكي، تبقى تكليكي عليه وغيخرج لك. دونك كيما تشوفو هنايا كاين لي زوتي دو سيليكسيون، كنا فين شفناهم هنايا. زوتي دو سيليكسيون هما هنايا: لايف سيليكشن، ريكتانجل، لاسو، بوليغون. اللي تحل هنا لايف. دونك بحال هكا دي راكورسي ديال هنا، اوليو ما تجي لهنا وتكليكي تجي لهنا ديريكت وتهاد. هنا كاين هادي كيما هذا موف، يعني لي زوتي باش تحرك لي زوبجي، تحركهم. موف على لي زاكس. كما تنعرفوا لي زاكس هما كاين اكس و زد و ايكغيك، هما لي زاكس. دونك تتحرك ديك الساعه لوبجي تيكون محطوط، تتحركو على اي اكس اكس ولا اكس زد ولا اكس ايكغيك. كاين الموف، كاين السكيل يعني تكبر ولا تصغر، وكاين هنا الروتاسيون. وهنا سي جوست هنايا بحال قلتي بحال واحد ليستوريك ديال لي كوموند اللي تدير. دونك حنا درنا هكا، الا زدنا هادي غادي تبقى لنا الموف بلس سكيل، زدتي هادي غتلقى هادي. المهم هادشي جوست هنا. هادو الا جيت تشوف كيما تيبانو سي لي زاكس اكس ايكغيك و زد. دي فوا تتبغي الا كان عندك لي زوبجي كتار وبغيتي تحرك ان اوبجي وكتير ما تعرفتي، خفتي تكليكي على شي حاجه. دي فوا بغيتي تحركو على ان اكس وخفتي تكليكي على شي حاجه اخرى غلط، تديزاكتيفي لي زاكس. مثلا بغيتي تحركو على اكس تخلي هاد الاكس اكتيفي وتحركو على اكس، بغيتي تحركو على ايكغيك تاكتيفي ايكغيك وتطفي. دونك هادو من بعد غادي نشوفو هادشي اليوتيليتي ديالو ولا شي يصلح. هذا عنده علاقه، المهم هادو غنشوفو من بعد ديتاي.
هادو كذلك ديال توسكي عنده علاقة بالغوندو. دابا حنايا في البيريود الموديليزاسيون مغنشوفو واش لعبة نساليو الموديليزاسيون، ملي ندوزو للغوندو وهذا غادي نبدا نطرقو لهاد المسائل. كاين هنايا عاوتاني هذا غنحتاجوه بزاف، هو يعني عنده علاقة بلي زوبجي. يعني بحال دابا هنايا كما قلنا عندنا فلاش نوار، يعني كاين ان منيو. دونك هنا عندنا هادو، كاين هاد كوب سيلندر، هاد هما اللي لقيناهم هنا. كرييت اوبجيكت تلقاهم هنا لا بليبار تلقاهم. هنا تيحطلك علي تستعمل بزاف تيحطلك. دونك هذا هنا هذا ديال توسكي سبلاين، يعني تبان باش ترسم. المهم هادو كاع غادي نفهمو في الايطاب. دابا نشرح لكم كل بلاصة شنو فيها. بيان سور هنا كاع داكشي الكرياسيون اللي فيه كرييت هنا جينيريتور هما اكسترود، هذا تلقاه هنايا هاي اكسترود. دونك هادو بحال هكا سي راكورسي، اوليو ما تمشي تكريات ودير هكا وتكحل، كلشي من عندك محطوط هنا. كاين هنايا كاين هاد لونغلي هذا تا هو مهم عنده علاقة دابا بحال دابا عندنا. انا غادي ندير ان اكزومبل خفيف ظريف دغيا غنشرح لكم شنو درت من بعد. دابا حنا عندنا هاد البوكس ياك، هاد البوكس المهم تشوفوا انا غادي نشرح لكم صافي. دابا عندنا هاد البوكس فيه هاد لي طري، بحال دابا هاد البوكس هذا ميمكنليش بحال دابا بغيت عندي هاد لو بوين كي دابا نورمالمون هذا ايدج وهذا بوليغون. قبل نشرح لكم دابا نشرح دابا هادو هنا اللي عندنا شنو عندنا لي بوين. دونك لي بوين هما هادو، لي ايدج هما هادو يعني هما لي لين. ولي بوليغون اللي تسمع لي تا قلت لك بوليغون عرف هما لي فاس هما هادو. هذا بوليغون، هذا ايدج، وهذا سبلاين. المهم سبلاين كاين اللي تقولها سبلاين كاين بوين. المهم سبلاين عقل على هاد لي مو تكنيك سبلاين ايدج وبوليغون. دونك هادو لي زوتي دو سيليكسيون. دونك نرجع انا كي قبل كي كنت نرجع هاكا في الاول. لوبجي ملي تكريا ان اوبجي تيتكريا لك، يمكنلكش تكليكي تسيليكسيوني هادو، واخا تسيليكسيوني هادي ميتسيليكسيونالكش لي بوين. علاش؟ حيت ملي تيكون بحال سي ان اوبجي باقي ما ني با اديتابل، سي جوست ان اوبجي عادي تتحكم في غير في عندك الحق تتحكم في غير في لي كوردوني ديالو في لاطاي ديالو. نديرو المهم افون دو افونسي هذا نوريكم حاجه باش عاود تزيد تفهموا. ملي تتكريي نعاود نمسحو، ملي تتكريي ان اوبجي ياك، اول ما تتكرييه تجي لهاد البلاصات لي زوبجي هما تلقاه هنايا. هذا كوب هو هنايا. بحال دابا بغيتي تكريي سيلندر هو لقيتيه هنايا، تشرج اكس هو لقيتيه. دونك هاد لونغلي هذا ديال لوبجي، كاع لي زوبجي اللي كاينين في لاسين تلقاهم هنا.